جيشي، اليوم راح العب البرج الضرب الجزء الثاني و let's go. مستفز. هاي هاي وخر عني حبيبتي. okay، مستفز، ما ادفع روبوكس. ان شاء الله اذا اخذت الدرع حنسوي مسابقات واشياء، نسوي مسابقات واشياء. اذا اخذت من اخذ الدرع اسوي مسابقات، الدرع الفضي او الدرع الذهبي، بس اكيد اول شي الدرع الفضي وراها الدرع الذهبي. اذا اخذته اي ورا اليوم الثاني اسوي لكم مسابقة. من اخذ الدرع راح اصور لكم. اذا اخذت الدرع من اخذ اي راح اصور لكم. نسوي اكسمبل عليه، نسوي okay من اخذه نسوي مسابقات واللي يربح اعطيه روبوكس هيك. okay سوي من اخذ الدرع ان شاء الله ورا اليوم الثاني ولا تسوي من ناخذ درع. طبعا راح اسوي لكم والعب باركور واحكي لكم اشياء واشوف كل شيء اسوي اياها okay. بالقد يلا فوت حي قليل والله. ما نسوي هذا البرج غير نسوي شوية أطول. أنا الوحيدة اللي ما دا أضرب ودا أمشي. Oh my god. إي هاي. Yes. شنو هاي؟ سهل guys. Okay. Yes حفوز. Oh my god. Yes. Guys والله فزت. ود كاتبين شو اسمه المتصيدون لا يستطيعون اكتماله. يبين. سهل guys. سهل جدا. wow هاي شوية صعبة. Oh my god guys. لا guys تفوز شوية صعب بالأخير بس باقي كله سهل بصراحة. Oh my god. شنو؟ يا إن شاء الله أعبر هذول المشاكل. يا هسه راح أحاول بس والله الباقي سهل. Oh my god قبل يجون هذول. يلا يلا guys let's go let's go. تلحق وراي عم تضرب. Oh my God، شكلها وقعت. سهل guys، انا حتى صغير بس سهل. سهل بس الأخيرة. Oh my God، تضحك وراي. هي أنا وصلت اللون الوردي. Guys سهل. لا لا لا. هسه أنا الحق وراه. بلون الوردية. يا رب إن شاء الله أفوز. شكلها عبرة اللون الوردي. Oh my God، شكلها وصلت النهاية. هديكة وصلت والله. Oh my God. Oh my God guys، وقعت. وقعت نفس الشكل. ياي، هالشنو هالستير متغطى والله وانا مبين. Yes، فزت. Let's go guys. لا ان شاء الله افوز guys. لا ما يفوز. ان شاء الله عبر هاي انت شوف. Oh my God، صعبة. شنو صوت الكفوف؟ صعب. Okay guys، وهيك وصلنا لنهاية الفيديو. ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم. وبس فزت ال map، الحمد لله. و bye.